السياحي المهم. ولكن كما تسمع فهناك حالة من الهدوء التام داخل المدينة، ولا أرى يعني في داخل المدينة لا يوجد تواجد شرطي أو تواجد أمني، نتيجة لأن جميع الأهالي الآن داخل منازلهم. تفضل شريف. يعني نحن نقلنا وكانت الصورة تتحدث عن نزول الأهالي منذ أقل يمكن من ساعة. عودة الأهالي إلى منازلهم هل هي اختيارية أم ربما بتعليمات من القوات الأمنية محافظة على حياتهم؟ لا، دعنا نتحدث عن منطقتين، منطقة مسرح العمليات والبيوت المحيطة بالمكان. هناك الأهالي هناك نزلوا بجانب الشرطة وإن كانت أعداد قليلة، ولكن في الغالبية العظمى هنا يعني أشاهد أيضا بالفعل بدأ الأهالي يخرجون من منازلهم بعدما اطمأنوا أن الحالة الأمنية عادت. ولكن هناك نتحدث عن حوالي 10% من أهالي المدينة، وليس يعني الكل، لم تعد الحياة إلى طبيعتها حتى هذه اللحظة. فكما قلت جميع المحال والمصالح هنا مغلقة تماما، لا تجد الكثيرين يسيرون في هنا في شوارع المدينة كما أراها الآن وكما أتجول فيها في اللحظة الحالية.